ماشي أحمد بن بوزيد. النائب سيد الرئيس، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السادة الوزراء، السادة النواب، أسرة الإعلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما دمنا نتكلم على الميزانية اللي جاية من الميزان على حساب أهل اللغة، والميزان ذكروا رب العالمين قال عز وجل: وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والشاعر يقول: والميزان يليق له 5 قوانين، حضرهم لبقيت توزن ولا ارميه. أرض صحيحة ثابتة وبنادم زين، والميزان صحيح لا ريح ينويه. واحنا ندافعوا على هذا الوطن، على نيفي والوطن، ننوض جيش ضد الحاسد والعباد الخونة، وندافع كيما المدافع حليش حتى كرة ما تفوت المرمانة. ندافعوا على هذا الوطن حال الحول ولا شيء تغير. بالأمس ناقشنا ميزانية 2010، ها نحن نناقش اليوم ميزانية 2011، ومن يدري لعل ابني سيناقش ميزانية 2060. في هذا المكان بالضبط تغيرت الأعداد، لكن الفساد لم يتغير، بل مؤشره ارتفع. فمن تمهيم المليون رانا بتمهيم المليار. أين هو الميزان الذي نعتمده في مخططاتنا لهذا المجتمع الذي احتل المرتبة 105 في قائمة الدول الأكثر فسادا؟ المتصفح لصفحات مشروع ميزانية الدولة الضخم بجزئيه الأول والثاني، ضخامة الأموال التي رصدت لكل القطاعات يلمس مفارقة مفادها. ليس العيب في هذا المشروع الواحد والذي يبقى حلما ينقصه التجسيد. ما أعظم أموال الجزائر وخيراتها، وما أعظم مصاصين الدماء سوبر دراكيلا الذين نصبوا أنفسهم أوصياء على هذه المشاريع، حيث أن الميدان يوحي بالكثير من الاختراقات، حيث أن هذه المبالغ تذوب بقدرة قادر عبر القنوات المنفذة لهذا البرنامج. وبتفسير آخر تبعثون 38 مليار سنتيم، تقولون ديروا لنا ثانوية تلحقنا 20، تبعثون 60 مليار ديروا لنا مسلخ يسلخ كاع المبالغ ذيك في الطريق وتلحقنا 40. هذا جسر خصص له مبلغ المال ضخم، إلا أن قيمته الحقيقة لا تعكس ذلك. هذا سد براج الشارف ولاية الجلفة ضخت في سبيله أموال ضخمة، إلا أنه لا يعود بالمنفعة للمواطن. هذه دكاكين في إطار برنامج فخامة الرئيس، إما أنها بنيت في عرقوب أو في حمادة، إلا أنها لا تزال موصدة إلى يومنا هذا، ولم تستغل ولم يستفد منها هذا الشباب الذي وعدوه بها، إلا أن يبلغ الشيخوخة، بالإضافة إلى الأموال التي رصدت تباعا على سائر القطاعات، بدءا بقطاع التربية إلى الصناعة الخفيفة. هي أرصدة واعدة وتبشر بالتنمية رائدة، لكن الخوف، كل الخوف أنها تصاب بالذوبان في الطريق، تلتقي بالهمهمين، لا يصل إلا العلف، لكن حبة التمر تتكل في الطريق. مشكلتنا أيها السادة ليست في رصد المبالغ الضخمة، بل في الأيادي المسيرة لها. نعلن من هذا المنبر على محاربتها في إطار محاربة الفساد، إيجاد أنجع السبل، تخطيط أجود للاستراتيجيات الوقوف لها بالمرصاد. فلقد تحولت هذه المبالغ بقدرة قادر إلى ما وراء البحار في البنوك الأجنبية، والمواطن في الجزائر العميقة يمشي ويقول: يا مسؤول علاه فينا درت العيب، خدامك طلوا على قاع الحاسي، البقرة قرزت ما قعد فيها الحليب، والشعب مسكين في البرد قاسي. ويقول 200 مليار دولار ورانا نسخنوا على العرعار، والشعب قاطع البحار. كيف نفسر مسؤول يغادر دائرته قديمة بأموال لا تعد ولا تحصى، وهو موظف بسيط في الدولة،
هذا مسؤول ولاية يشترط على المقاولين يتشبه في مشاريع ولايته ويفرض عليهم أسماء مقاولين معينين مقربين متفهمين متمركزين للتمويل وإنجاز المشاريع. تبقى الجزائر العميقة هي ثأر المقابر الذي تجرى عليه التجارب، ففي كل مرة تبرمج المشاريع إلا أن المواطن البسيط يسجل عليها الكثير من الانتقادات متسائلا هذا شارع تم تبليطه للمرة العاشرة، ما السر في ذلك؟ أو نعتقد أن التنمية هي الإسمنت والسلكسيس والدوز والسماء. التنمية يا سادة هي شعور المواطن البسيط بالعيش السعيد، لا التنمية هي هياكل تبنى هنا وهناك دون أن يحس ويستفيد منها هذا الجزائر البسيط. أين هي الجزائر من النظام المالي العالمي الجديد؟ في مجمل الميزانية استثنت مسألة هامة وهي مسألة الكوارث التي طالما عانت منها الجزائر. هذه على سبيل المثال مدينة عين والسارة تقع في مصب 3 أودية، وادي الصيادة واد بوسدرية واد الضايا قرعة، وهي مصبات تجمع كامل في واد واحد يقسم المدينة لشطرين 2 ويشكل خطرا كلما كانت الأمطار متوسطة. وعلى هذا الأساس ولحماية المدينة من الفيضانات نقترح ما يلي: تهيئة وإعادة تأهيل الوادي المار بوسط المدينة مع إنجاز جسور للسيارات والمارة، وهذا بإجراءات تقنية تضاف عليها الطابع الجمالي لمدخل المدينة الشرقي، وتوفير شروط الصحة العمومية، وهنا نكون قد حققنا حماية الأحياء المجاورة. ومن بين الأهداف المرجوة القضاء على تراكم الأوحال والأوساخ والبرك المائية المتواجدة والتي تشكل حاليا بؤر التوتر وقلق المواطنين والصحة العمومية قاطبة. إعطاء منظر جمالي لمدخل المدينة، القضاء على الروائح الكريهة والحشرات الضارة، خاصة وأن الفيضانات الأخيرة التي شهدتها المدينة أظهرت عدة عيوب، منها انهيار كل قنوات الصرف الصحي المنقطعة عن القناة الرئيسية، ونحن نعلم وتشكرون على